حياكم الله متابعينا. هاي عندنا بوفيه قياس متر و28، ثلاث ابواب، بابتين سوا يصير وباب منفردة. طبعا النقشه هالمرة متغيرة، البيتنجاني الاسود يصير وبلون الابيض الحراري، والبيتنجاني هماتين الاسود الحراري مالته يصير. تجي باب منفردة وطبقه داخلية، والارضيات مالته ضد الكبس صاج. وهاي عندنا الطبقة الثانية، يصير بابتين سوا والارضيات هماتين ضد الكسر صاج. تصير رجينات من جوا 4 8 4، يعني قبغ مالته هماتين فد شي مرتب وشغل حلو، حتى سعره حلو ومناسب. طبعا اكو نظام اقساط واكو نظام النقد موجود. تقدر تحجز، الرقم اسفل الفيديو على الواتساب، تقدر تتواصل وياي وتحجز من عندها.